البنات الغزالات، صباح النور، صباح الورود، صباح الياسمين، صباح الزهر، صباح الورد، صباح النوار يا خيتي، وصباح العطرسه. شوفوا العطرسه غير مشتة مسكينه يا خيتي، وما كاين اللي داها فيها. هانتوما مسكينه العطرسه. الله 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 يا البنات يا الغزالات، حيدوا العطرسه، حيدوا العطرسه، حيدوا العطرسه وشربوها، شربوها، شربوها. هانتوما بغيتو الشجاعة، بغيتو تقواو، يلا معايا البريريز. واحدة صميط، واحدة صميط، واحد البرد. وي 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 وي. هانتوما ها شربوا، شربوا العطرسه. العطرسه تبارك الله في ساعة كتنوض، غير ديروها غير في محيبق، غير بحال هذا، ها غير بحال هذا صغيور تشعشع. هانتوما المشاهدين العزاز، هانتوما بنياتي وليداتي خوتي خواتاتي، هانتوما تبارك الله. هانتوما العطرسه اللي عنده la tension تطلع ليه شدها ويحكها هكا ويخشيها في الودينات. هاد المعلومة سمعتها من عند واحد الدكتور، تحياتي ليه. اما انا كنشربها غير فاتاي، كنشربها في الصباح، كندقها شوية بحال هكا مزيان الكزيمه، مزيان بين الصبعان اللي كياكلوه الصبعان هكا بين الصبعان، يدقها مزيان تيخرج داك الماء ديالها ويبقى يديرها بين الصبعان. هادو الناس غنديرهم بين الصبعان، ولكن هادو نعمر بهم واحد البريري ديال البنات، يا البنات يا الغزالات يا الحلوات. لان راه كاين واحد البريد معمرنو بالشيبه وبالزعتر، ولكن انا بغيت العطرسه. العطرسه يا اختي راها غزاله، وهي راه كتكون موجودة في الصيف وفي الشتاء. هي كتكون غير في الحديقة، هذا اللي عنده شي منزل هكا حدا الفيلات، حدا كتكون ميضه زوينة، اللي بغى يغرسها حتى في الحيط صغيرة زوينة. ما غاديش نطبخوها البنات، خليوه تيطلق، بغينا نصبروا عليه يطلق على خاطرو، نخليوه حتى يطلق. بغينا نجيبوه ونديروه. ها انت ولدي راه تيهضر مسكين. نديرو غير العافية قليله. برد تشحر على خويطرو، ودابا غادي نرميوها ان شاء الله هكا نديروها. كانت التلقيمه، ازير، داك سميتو الاعشاب ديال اتاي كاملة كانت بغيتو ديروها تبارك الله. اللي ما كيشربش السكر ما يديرش السكر، بحالنا حنايا دابا كنقصوا السكر ما نديروش، اللي بغى السكر يدير السكر. نخليوها تطلق شوية. هذا فيه الزعتر وفيه الشيبة، هذا فيه السلمية. الله يعطينا ويعطيكم سلامه الوقت، ويحفظنا ويحفظكم ويحفظ وليداتكم وينجينا من كل سوء من كل ضرر. واحد الحاجة مشاهدين، ملي تكون هكا نايضه عندكم شي محيبق ولا نايضه في شي بليصه، تبقاو تقطعوا مقيس مقيس، الا هذا من الاحسن مقيس، تقطعوا الوريقات باش ما كتبقاش تيبس، ما كتبقاش تموت. شوفوا البنات تبارك الله ما شاء الله. شوفوا معايا، انا درت هنايا واحد البصيله رقيقه قطعتها دويورات، ودرت واحد البيضة هانتوما. واخا المهم انا جاية راه ما كناكلش البيض بزاف وما كناكلش الزيت بزاف، ولاني ضروري خصني ناخذ شوية دابا. معليش غادي ندير واحد النقيطه زويته، هي نقيطه ايوا الزويته زوينة، ولاني مع كل الزيوت اللي كتكون طالعه عليه الزيوت شوية صعيبة عليه. الله يشافينا ويعافينا ويشافيكم جميع. العطرسه بغيت نشارك معكم واحد المعلومة. بحال دابا اللي عنده ال tension كتهبط بحالي انا مثلا، ولا قلت انا واخا ما كنشربوش السكر ضروري غنديروا ليه السكر، حيت هي كتنزل la tension، فهمتيني. انايا غير تنبغي نحيد السكر على الالتهابات، اما انا عندي السكر هابط، تيهبط لي السكر. ولاني كنحيدو مرة مرة بحال هكا على حساب الالتهابات. ايوا وهذا هو البيض ديالي بشوية الكركم، شوية الكمون، شوية البزار، شوية البصيله البيضة. الله يجعل البركة. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. بصحتي وبصحتكم. قال لك اللي بغى يجبد الاورو على طاح لك تما. وباش غتجبدو؟ بلاتي بلاتي نوض نجبدوك. نسيت انا هذا مشعل وجالسه كنهضر معاه. قالك اجي جبدي ليا الاورو. فينا هو؟ تا هما بسلامتهم الدراري الصغار عرفوا تا هما الاورو والريال وجوج ريال. بارك الله تبارك الله تبارك الله. صح. يا المشاهدين الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انا شاركت معكم هاد البريريد وهاد الفطور ديالي وهاد العطرسه. هادشي كله طالع على العطرسه. العطرسه راها زوينة وزوينه بزاف. والسلام عليكم داخل الوطن وخارج الوطن. المهم انا جاية ديما هاد الساعة وساعة اخرى يفتح الله. تحياتي.